بنات، يلاه دخلت من الحمام وجيت بغيت نصايب المفور، وقلت اليوم نشاركو معكم باش ندير لكم هكا روتين تاع ليلة العيد. هنا فينا البنات كما تشوفوا درت الدجاج، درت سكينجبير، ثومه غبرة، البزار، التحميره، وغندير هنا فينا واحد الدويمه ديال الزعفران. ما بقاش عندي الخرقوم، ولفت ندير الخرقوم ولكن ما بقاش عندي الخرقوم، غندير دويمه الزعفران. هنا كما تشوفوا صحاباتي الفنات، جيت من الحمام وجيت نشارك معكم المفور. درتو شي ثلاثة الخطرات وما شاركتوش معكم، واليوم غادي نشاركو معكم. هنا كما تشوفوا درت الدجاج ودرت البصله ودرت العطريه. العطريه البنات تنديروا البزار، سكينجبير، الخرقوم، الثومه غبرة، واللي ما عندوش الثومه غبرة يدير الثومه العادية. صافي، وغندير هنايا الزيت، ودرت تما دويمه ديال الزعفران حيت سالى ليا الخرقوم، درت دويمه ديال الزعفران. وهنا الدجاج باش غادي نشرملو، هذا الزيت باش غنشرملو الدجاج ديالنا. وهنا كي قلت لكم البنات العطريه كاملة درتها، ودرت مصيره مصيره قطعتها قطيعات صغيورين. صافي، وغادي نشرمل الدجاج وندير واحد كنوره، ضروري واحد كنوره. اللي ما تيعجبوش كنور ما يديرهاش، انا تندير البنات كنور. صافي، وغادي نرقد الدجاج ديالي. هانتوما البنات لا كلشي باين، قلت لكم البصله العطريه كاملة، العطريه فيها الكمون، فيها كلشي، وسميتو وهذا والزيت. اللي عنده البلدية يدير، انا ما عنديش زيت البلدية. الملحة البنات نسيتها. صافي، وغادي نرقد الدجاج ديالي. تما راه راه ما تيتسلق الماء باش نسلق فيه الشعرية ال vermicelle. هذا المفور تيدار بالخضره والشعريه ال vermicelle والدجاجه البنات. حنا اللي ضربني البرد، عرفتي بحال جيت من الحمام لقيتو زوين، بعدا الحمام ما عامر ما والو، على مزيناتو الحمام، غسلنا على خاطرنا وجينا. صافي، وردوا الغديوه ديالنا طيب، وندوزو نقضيو داكشي بنا نقضيو. ها نتوما معايا البنات، قولي نتوما كي تدوزو هاد ليلة العيد، درتو شي حلوة، درتو شي توجات؟ انا صراحة هاد العيد ما درت والو، شوية الحلوة شريتها. دابا نكمل هادشي باش نصور لكم واحد شوية الحلوة شريتها. هاد العام ما صايبت والو البنات، عرفتي اختكم مساليه معيانه ما قدرت ندير والو. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. المهم نخلي الدجاج ديالي هنا فين يترقد في هاد الشرموله هادي، ونمشي نسلخ الشعرية ال vermicelle ونرجع معاكم. وهنا البنات بعد ما ترقد ليا الدجاج غادي نديرو في الكسكاس الفور هو الاول، تنخليه واحد 10 دقائق عاد تنزيد عليه الخضرة. المهم غنحيد الدجاج ونجي نشرمل الخضرة في هاد العطريه اللي بتبقى ليا، نشرمل فيها الدجاج ونشرمل فيها الشعرية ال vermicelle. المهم الدجاج هو هذا البنات. صحاباتي البوكوسات، بعد ما حيدنا داك سميتو الدجاج، جات وقيت الخضرة. انا الخضرة هادشي اللي كتبقى عندي في الثلاجة، عرفتي البنات ويلي ما تقديتش الخضرة، قلت العشية نخرج نشري، لا لقيت شي شوية، لا خلاو لي عندنا شي شوية نخرج نشري في العشية. ايوا هادشي اللي كاين. هنا فين عندي شوية خيزو، لقيت جوج خيزوات صغار وشوية بطاطا، بطاطا باقا عندي، خيزو اللي ما بقاش عندي. صافي غنشرمل الخضيره وغنشرمل معاها شعرية ال vermicelle. واو واو سخونة يا البنات الشعرية. صافي، هنا فينا البنات غادي نشرب من هاد الخضيره مزيان مع هاد الشعرية ال vermicelle واخا سخونة. عرفتي راه تيجي يا البنات واحد الاكلة بنينه ما تشبعوش منها، جربوها على حساب garantie، تجي واحد الاكلة بنينه بزاف. هنا البنات تنزيد واحد شوية مطشات الحك، بنزيد واحد معلقه مطشات الحك في الاخر في الشعرية، حيت راه بغيت ندير بطاط بالخضره، بغيت نعاود ندير الخضرة ونخليها 10 دقائق عاد ندير الشعرية. الشعرية الاخرى البنات، يعني تنديروا الشعرية هي الاخرى. هنا فينا غادي ننزل الخضرة باش نديرها طيب مورا الدجاج، حيت الدجاج قرب يكمل 10 دقائق، نزيد عليه الخضيره اللي تشربناها حتى هي. صافي، وهنا فينا هاد شوية الشعرية غنزيد عليها واحد شوية مطشات الحك، واحد معلقه صغيرة ديال مطشات الحك. وانتم ديروا عينكم ميزانكم، يعني شحال نتوما تاع الناس في العائلة غادي ديروا القياس اللي غيكفيكم. انا درت قياسي كاينه اليوم هي انا وبناتي بجوج. صافي بنا نتغداو انا وبناتي، اختي مشات، ولدي تا هو مشى يدوز العيد في دارنا، كاينه هي انا وبناتي غنتغداو انا وياهم صحاباتي البوكوسات. شكون اللي باغي يتغدى معايا تجي مرحبا بها، كاين اليوم حنا بوحدنا. ايوا صافي البنات، وذوقوا المليحه لا كانت الملحة هي هذيك. صافي، وهنا فينا غادي نزيد منين يطيب ليا الدجاج 10 دقائق غنزيد عليه الخضيره 10، نزيد الخضيره ونخليها 10 دقائق، ونزيد الشعرية ال vermicelle ونخليه يطيب داكشي على خاطرو، ونجيو يا اختي نكبوا المفور ديالنا. ايوا نتوما معايا ان شاء الله. البنات كما تشوفوا زدت فيها مطشات الحك اللي قلت لكم. صافي، وغادي نديرها حتى هي طيب بعد ما الخضرة حتى هي طابت 10 دقائق والدجاج 10 دقائق، المهم 20 دقيقة باش تسبق الدجاج والخضره الشعرية. صافي غنديرها حتى هي طيب وانتم معايا. المهم صافي، غادي نديرها طيب ونوريكم. هي البنات، كما تتشوفوا، هو المفور ديالنا طاب وجد. صافي، هنا فينا غادي نحطوا الغدا. شتي البنات كتيجي هنا فينا جبدات شوية تاع الدجاج، قلبتو، الخضرة طابت، كله طاب. غنهزو نقلبو. ها انتم البنات، هذا هو المفور اللي قلت لكم. شفتو كتيجي؟ شفتو البنات كتيجي؟ تيجي بالدجاج وبالخضيره وبالشعريه، تيجي على مزيناتو. يا ربي، شو الدجاج طايب زبده، طايب الدجاج، طيب الشعريه، الخضرة حتى هي، شوف بطاطا طايبه زبده، خيزو. هانتوما بين دوق لكم الساعة سخون تياكل. شفتو كتيجي؟ تيجي زوينة البنات. ايوا اليوم غادي تاكلوا معنا نور الهدى، ياك نور الهدى؟ حرا دخلات نور الهدى، يلاه جات. كتيب عليك نور الهدى. زوين، غير هو سخون، ما كاين لا ما تقدريش تقيسيه. ضربي لي الكسريه ديالنا شي تصاويره بغيتي نمسحوا لها الجنيبات ديالها. شتي البنات كتيجي؟ تيجي طايب زبدة الدجاج، ها تيجي عم الزينات وكلاسيفيه. المهم تجربوها تردوا عليا الخبار. هنايا صحاباتي البوكوسات، غبرت عليكم من قبيلة من لقيت الغدا وما باقي صورت لكم والو. هنا كما تتشوفوا صايبت هاد المسمنات، راه ديما تنشاركهم معكم هاد الرغيفات ديال العيد. ها هما البنات، باقي بغيت ندير لهم ان شاء الله العسل واللوز effilé. وهنا صايبت واحد الماسك من نديرو لوجي باش ان شاء الله الزبنات غدا نصبحوا منورين. هنا صايباتو نور الهدى بنت اختي، راه دارتو هي وخلات لي حقي انايا. المهم تندير فيها البنات صفر بيضة بلديه ونسكافيه وفرماجه ومعلقة نشا مايزينا. صافي البنات، غنمشي نديرو وغادي نضربها معايا واحد الشفيفه للدار بسانيكروا. وهادشي اللي كاين الفنات ديالي، وراه واحد الكيكه تطيب في الفران. ايوا هادو هما اجواء تاع ليلة العواشر، حنا مدوزينها ضاحكين ناشطين. اللي اول مرة تدوزها معايا نور الهدى بنت اختي. ايوا البنات، هنا فينا كما تتشوفوا الكيكه دايرها تطيب في الفران، ونمشي باش نوريكم الحليوات تاع العيد. المهم البنات، غادي نمشي باش نوريكم ان شاء الله الحليوات ديال العيد. كي قلت لكم الكيكه هي دايرها في الفران تطيب، وغادي نمشي باش نوريكم الحلوة اللي شديت تاع العيد. ما صايبتهاش البنات، هي شريتها الصراحة. ايوا هادشي اللي كاين البنات كي قلت لكم. وهادو اما غادي ندير لهم دابا ولا نخليهم حتى الصباح، ندير لهم العسل واللوز غنحمرو في المقله effilé ونديرو لهم. وانتم معايا ان شاء الله في فيديو تاع ليلة العيد. من قبيلة ما باقي صورت لكم والو حتى البنات خرجت. المهم بنتي جبتها واحد البلغه وجاتها صغيرة ومشيت بدلتها ليها، داكشي علاش ما باقي صورت لكم والو. وجيت صافي ومشى عليا الحال، هادشي صايبتو ما صورتوش لكم حيت فايته مصوره لكم وصفه تاع المسيمنات، داكشي علاش ما صورتهاش لكم. وهنا كما تتشوفوا هي الفنات ديالي تفقس صراحة الله، فقست في هاد ليلة العيد على هاد القصيريه ديالي اللي ترسات ليا. شوفوا يا البنات، جيت بيت نجبدها وهي طيح ترسات ليا، وعرفتوها عزيزه عليا وعزيزه وغاليه، كانت جاتني cadeau وعزيز عليا البنات هاد القصريه. عرفتي ما طاحت شي طيحه كبيرة، واحد شوية بغيت نجبدها وهي تفلت ليا ميدي وهي ترس، عرفتي صدماتني. عرفتي صراحة الله ما طاحتش شي طيحه اللي بات ترس فيها البنات بحال هكا. وحق الله الا زعما فاقسه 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 هاد ليلة العيد. ايوا هادشي اللي كاينه الفنات مكتاب على تهرس، واخا بقات هي ما سخيت بيهاش. وانتم البنات راه تقسمات على جوج، ماشي زعما غير تفرتات ولا شي حاجه، تقسمات على جوج. عرفتي بغيت نجبدها من بلاصتها زلقات لي التهرسات. ايوا واش بغينا نجيو البنات، ان شاء الله نعاود نشد شي وحده بحالها، واخا ماشي بقات فيا القصريه هي ما فهمتونيش البنات، حيت دابا هي كان جابتها لي صاحبتي cadeau، قلت لك يلاه مشات لها السيو جابتها لي مسكينه وعزيز عليا هاد القصريه، داكشي علاش بقات فيا وتتعجبني هكا نسكي فيها ونحط فيها زوينة ومستيليه ومزوقه وداكشي. ايوا البنات، اللي قال داك خيرها في غيرها، صافي ما تقادى منها الرزق. ايوا هادشي اللي كاين وانتم معايا البنات نمشي نصور لكم الحليوه باش نمشي ان شاء الله الناس. هي الفنات ديالي نوريكم الحلوة اللي شريت. شديت هنا فينا الفقاس، لهاد الفقاس اللي بالكركاع واللوز، وشريت البنات هادي ديال البوق، شكون اللي عاقل عليها غزاله هاد الحلوة البنات تتحمق. المهم خديت هاد الجوج هادو. وفي الكرتونه الاخرى شديت البنات هنا فينا شريت، ويلي مال هادي ما بغات تحل ليا البنات، مالكم حي. وهنايا كما تتشوفوا البهله، انا عزيز عليا البنات البهله، انا فين راه بنتي اللي كلت منها الصراحة الله غزاله بجلجلان واللوز، حتى هي واعرة تتحمق. وهنا فينا البنات نشوفوا ماذا هنا. وهنايا خديت هذه ديال. السكر glacé. عرفتوا حلوتي المفضلة هي هذه. وهذا هي الفنيونات الفقاس الاخر. والكرتونه الاخرى فيها الصابلي درتها في الكرتونه الاخرى، درتها في الثلاجة. عاد لا مش طراجم ناري البنات، مع مشى الحال وصلت 12 اللي بديت ندخل نخرج عليكم في الهضرة. الاخرى درتها البنات في الثلاجة حيت فيها الصابلي ديال الشوكولاط داكشي علاش. ايوا هادشي اللي كاين البنات. والحليبه حطاها هنا فينا في الصالون باش الصباح نديرها في شي طبيصل وداكشي ان شاء الله. وانتم معايا ان شاء الله حتى الصباح. والصباح الا كانت حاجة نصورها لكم، ما كانش نبدا لكم فيديو جديد. وهنا فينا الزوينات ديالي نقول لكم تهلاو في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساونيش هم اللايكات ديالكم والكومونتيرات الزوينة بحالكم الفنيونات الزوينات. ديروا اللايكات، ديروا الكومونتيرات. يلا تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو العيد.